السلام عليكم. اذا بالنسبه للدرس ديال الفقره الاولى اللي هي اوردر دونك ليشيل ديال لونغور سلم المسافات. اولا الصغيره ليكريتور سيونتيفيك، الكتابه العلميه كما شفناها في الثالثه اعدادي. ليكريتور سيونتيفيك كتابه علميه لواحد العدد تا نومبر سكري تكتب على الشكل. اذا كرونتان هو الرمز ديال العدد، والكتابه العلميه ديالو هي تساوي ا في 10 أس n. هذه الكتابه العلميه، بحيث تلك A c'est quoi؟ C'est un nombre décimal، هو عدد عشري محصور ما بين 1 و 9، و n واحد العدد c'est un nombre entier relatif، واحد العدد صحيح نسبي. إذا بالنسبة على اليمين كتلقى تما 10 أس صفر كتساوي 1 10. إذا داكشي فيما يخص درس القوى داكشي خصكم تكونوا عارفينو، يعني كمكتسبات قبلية. إذا إلا خدينا مثلا العدد 200، يعني في الجدول 258 كنكتب هاد العدد، هذا هو هاد لو نومبر. غندير ليكريتور سيونتيفيك ديالو. ليكريتور سيونتيفيك ديال 258 هي 2.58 في 10 أس 2. هادشي راه درناه في الدورة الأولى ثالثة إعدادي، ونفس العملية بالنسبة للأعداد الأخرين. ثانيا صغيرة اوردر دو غروندور بالعربية هي رتبة القدر. حنا في الفيزياء كنستعملو هاد رتبة القدر، ودائما غنشوفو شناهي لوردر دو غروندور. يعني رتبة القدر ديال واحد النومبر ديال واحد العدد سي كوا؟ هي لا بويسونس. مثلا كان في القوى كنقول 10 على بويسونس n، إذا 10 هو الأساس و n هو الأس. دونك الأس تنقولو الأساس هي لا باز هي 10، و الأس سي لا بويسونس هو n. إذا رتبة القدر ديال واحد العدد هي لا بويسونس ديال 10. إذا هي داك الأس ديال 10 هي لا بويسونس ديال 10 لا بلي بروش دو سون نومبر، يعني اللي كتكون قريبة من داك العدد. أنا اللي بغيت نقلب على الرتبة ديال القدر ديالو. مثلا إلا خديت الكتابة العلمية ديال العدد يعني n كتساوي a في 10 أس n. إذا إلا خديت مثلا بغيت الكتابة رتبة القدر، كاينين عندي حالتين. الحالة الأولى إذا كان سي a أصغر قطعا من 5، ونكونسيدير نعتبر بأن a كيساوي 1. إلا كان a أصغر من 5 بحال مثلا حنا غنشوفو المثال، إذا لوردر دو غروندور ديال هاد لو نومبر يعني رتبة القدر ديال هاد العدد هي 10 أس n. لكن سي a supérieur ou égal à 5 إلا كانت أكبر أو يساوي 5، نعتبر أن a تقريبا كيساوي 10. إذا إلا درنا القوى غتعطيني 10 في 10 أس n، غتعطينا هي 10 أس n زائد 1. وبالتالي لوردر دو غروندور لو رتبة القدر ديال العدد n هي 10 أس n أس n. مثال غناخد مثلا دوك الأعداد السابقة، شفت الكتابة العلمية ديالو عندي، بحيث مثلا إلا خديت العدد 258 الكتابة ديالو العلمية هي 2.58 في 10 أس 2. هو 2.58 و n هو n هو 2. إذا كنلاحظ بأن هو 2.58 أصغر قطع من 5. إذا لوردر دو غروندور غتكون هي 10 أس n اللي هي 10 أس 2. ونفس الأمر بالنسبة للأعداد الأخرى. بالنسبة ليكوليتي دو لوردر دو غروندور يعني الفائدة من هذا رتبة القدر، إذا تتجلى الفائدة فيما يلي: ديتيرميني لا بوزيسيون دو لا ديستونس. إذا تحديد، إذا غنحددو بالنسبة لشيفر سينيفيكاتيف بالنسبة للعمليات، بالنسبة للضرب والقسمة وبالنسبة للجمع وحتى الطرح. مثلا إلا خديت الضرب بغيت نحسب مثلا شيفر سينيفيكاتيف، مثلا خديت عددين في المثال ديال الضرب 1.2 غنضربو في 3.63. العدد الأول فهو عدد عشري، والعدد الثاني أيضا. العدد الأول شحال عنده لو نومبر ديال الشيفر سينيفيكاتيف؟ شحال عنده؟ 2. والعدد الثاني عنده 3. أنا هذيك النتيجة اللي غتخرج ليا خصها تكون عندها هذاك الشيفر سينيفيكاتيف، العدد ديال الشيفر سينيفيكاتيف خص يكون كيساوي أصغر عدد ديال الشيفر سينيفيكاتيف في العددين السابقين. مثلا في العددين السابقين شكون اللي كيكون عنده النومبر ديال الشيفر سينيفيكاتيف صغير؟ هو 1.2. شحال فيه 2. إذا حتى في الريزولطا ديالي حتى في النتيجة خص يكون هذاك النتيجة فيه 2 شيفر سينيفيكاتيف. إذا النتيجة إلا درت 1.2 في 3.63 غتعطيني 4.356. أنا بغيت غير 2 شيفر. كنلاحظ بأن
في الجزء العشري كاين 3 ديال الأعشار و5 ديال أجزاء المئة و6. كنمشي لهداك 5 ديال الأجزاء د المئة. هداك 5 إلا كنت من 5 للفوق، هداك العدد ديال الأعشار خصني نزيدو 1. إلا كنت من 5 لتحت ما كنزيدش، كنحيد هادوك الأعداد، دوك الأجزاء 5 و 6 كنحيدهم. ولكن دابا بما أن عندي الخمسة تما غنحيد 5 و 6 والأعشار غنزيدو 1 العشر، غتعطي 4.4. بالنسبة للقسمة نفس العملية. العدد اللي كيكون في البسط شحال من نومبر لو نومبر دي شيفر سينيفيكاتيف شحال كاينين الله توجد عندي 6. والثاني شحال النومبر دي شيفر سينيفيكاتيف 2. غادي النتيجة غيخص يكون فيها 2 نومبر سينيفيكاتيف، يعني رقمان معبران. أنا في النتيجة عطاتني 9.012. إذا غيكون عندي رقمان، غيكون عندي 1 رقم من الجزء الصحيح ورقم من الجزء العشري. كنلاحظ داك الرقم اللي في الجزء ديال المئات هو 1 صغير من 5. ما كنحيد هداك 1 و 2 وكنخلي الصفر كما هو. إذا النتيجة هي 9.0. بالنسبة مثلا للجمع نفس العملية. بالنسبة للاديسيون ولا لا سوستراكسيون ولا الفرق نفس العملية. عندي 1.2 و 3.6 جمعتهم تعطيني 4.83. إذا لو نومبر دي شيفر سينيفيكاتيف العدد ولا ديال الأرقام المعبرة. العدد الأول هي 2 والعدد الثاني 3. كناخد الصغير هو 2 هو 1.2. أنا عندي 4.83. إذا غيكون عندي رقم من الجزء الصحيح ورقم من الجزء العشري. وكنلاحظ بأن الجزء الثاني بأن الرقم الثاني من الجزء العشري صغر من 5. إذا كنحيد هذاك 3 وكنخليه 8. إذا النتيجة غتكون عندي 4.8. وإلا كان شي حاجة ما مفهوماش في الجزء طرحوا السؤال هنا موجود. إذا بالنسبة لليتوليتي ديال لا ديستانس، دونك ليتوليتي ديال هذا لوردر دو غروندور، يعني الفائدة من رتبة القدر هو ديتيرميني لا بوزيسيون دو لا ديستانس، يعني تحديد يعني الوضع الموضع ديال المسافة، السلم ديال المسافات. وأكثر من هذا كومباري افيك دوطخ ديستانس، يعني نقارنوها مع مسافات أخرى. كومباري دو ديستانس ديفيرونت، يعني كنقارنو أيضا مسافتين مختلفتين دو ديستانس ديفيرونت، بحيث نقول أن مسافتين دو ديستانس ديستانك كتميز par une valeur de 1. وهذه كان سي لوردر دو غروندور سي لو كوسيون، يعني الكوسيون هو العدد الكسري ولا الفرق ولا كنقولوا لو كوسيون هو يعني العدد على عدد وعدد الكسري. دو لا ديفيزيون هذيك ديال القسمة ديالهم دو لا بلو غرون ديستانس با لا بلو بيتيت ديستانس هي 10 أس 1. حنا غنشوفوا هاد المثال. باغ اكزومبل إلا بغيت نقارن مثلا لا ديستانكسيون الفرق دو ديامتر ديال نقولو بالروج، يعني القطر ديال واحد الكرية حمراء اللي عندها القطر ديالها دي الرمز ديال دي واحد كتساوي 0.007 مليمتر، يعني القطر صغير جدا، افيك لو ديامتر دو لا تير مع القطر ديال الأرض، والقطر هو يعني الشعاع في 2. إذا دي 2 كتساوي يعني 128,000 كيلومتر. باش ندير الفرق ما بيناتهمش كندير لو كوسيون هو كنقسم عدد على عدد، يعني غندير القطر مثلا دي 2 القطر الثاني على دي 1 دي 2 على دي 1. إذا درت القسمة ديالهم غتعطيني 1.8 في 10 أس 12. إذا أقول بأن دي 2 دي 1 سو ديستانغ، يعني كيتميزو باغ اون فالور بواحد القيمة ديال 12 اوردر دو غروندور، يعني 12 رتبة القدر. بمعنى أن هذيك كنقول بأن مثلا الأرض كتكون أكبر ب 10 أس 12، يعني بليار مرة من مثلا ديك الكرية الحمراء. وهذاك 12 كيتسمى لوردر دو غروندور. شيفر سينيفيكاتيف الفقرة التالية، يعني الثالثة الصغيرة. لي شيفر سينيفيكاتيف هما الأعداد المعبرة. إذا شفنا لي شيفر سينيفيكاتيف سون لي شيفر كي فورم لو نومبر 1 دون ليكريتور سينيفيك ديال هذا النومبر. دونك ان هو لو نومبر، ليكريتور سينيفيك هي ا في 10 أس 1، وهذاك الأ سي لو شيفر سينيفيك، ولا هذاك الأ
هذاك الأ فيه لي شيفر سونيفيكاتيف، يقدر يكون 1 2 3. إذا خديت واحد المثال مثلا بحال 2.58 كنا شفنا 258 كنا شفنا الكتابة العلمية هي 2.58 في 10 أس 2. إذا هو 2.58 لو نومبر شنو هو لو نومبر ديال هاد لي شيفر سينيفيكاتيف؟ كاينين 3 ديال الأرقام تمايا، وهذيك الأرقام كتسمى الأعداد أو الأرقام المعبرة اللي كتعلق بالدقة لا بريسيزيون. إذا ملاحظات مثلا إلا مشيت لهاد العدد الثاني اللي في الجدول، دائما حنا كنبقاو في داك الجدول السابق مثلا ديال يعني 49687، الكتابة العلمية ديالو هي 4 يعني 9687. شنو هو لي نومبر سينيفيكاتيف؟ أنا غنلقى لي نومبر سينيفيكاتيف عنده 5 في لي نومبر سينيفيكاتيف، لي شيفر سينيفيكاتيف. ومارك ملاحظات يقول لو نومبر دي شيفر سينيفيكاتيف، العدد ديال هاد الأرقام المعبرة يكون صغير كيتعلق بلا بريسيزيون دي ميزور، يعني مثلا الدقة ديال القياس. بحال مثلا في كنعبر بمسطرة كتعطيني مثلا 2.3 سنتيمتر، إذا هادي كنقول لك هادي هي الدقة ديال القياس. باغ اكزومبل 2.30 est plus précis que 2.3. كيقول لك ودي هاد العدد ديال 2.30 كيكون أكثر دقة من العدد ديال 2.3. Pour la multiplication بالنسبة للضرب ولا la division بالنسبة للقسمة il faut arrondir le résultat. بمعنى il faut arrondir هي كنديرو ديك القيمة بتفريط أو بإفراط. بمعنى afin qu'il contient le même nombre. بون إلا خديت مثلا أمثلة، أنا غناخدو واحد الأمثلة. إذا الأسترونومي هو الفلك، كاين واحد المجال ديال الفيزياء ديال الفلك، يعني كنقاسو المسافات ما بين الكواكب والنجوم. السؤال اللي كيمطرح في هذا الجزء هو كيف نقيس المسافات بين النجوم والكواكب. باش نقيسو المسافات خصني واحد الوحدة تكون مناسبة كتحترم هادوك الأبعاد دوك المسافات الكبيرة بين هاد الكواكب. لهذا كاين مجموعة الوحدات اللي غادي تعرفو. مثلا كاين وحدة ديال سكون ابيل لونيتي استرونوميك، الوحدة الفلكية، رمزها UA ماجيسكول. كندير U وكندير ان بوان وكندير A ماجيسكول. شناهي؟ هي مسافة ديال لا ديستونس موين، هي المسافة المتوسطة entre le centre de la Terre بين مركز الأرض إلى السونتر دو سولاي ومركز الشمس، بحيث تلك 1 UA، يعني 1 UA بحال 1 سنتيمتر 1 مليمتر كتساوي هاد 1 UA هي 150 في 10 أس 6 كيلومتر، وهذه هي المسافة ما بين مركز الأرض ومركز الشمس. الوحدة الثانية هي لاني لوميير. هاد لاني دو لوميير هي السنة الضوئية كنشوفوها في الاجتماعيات الجغرافية. السنة الضوئية الرمز ديالها A ماجيسكول بوان grand L. C'est quoi? C'est une distance. Et la distance parcourue par la lumière هي المسافة المقطوعة يعني التي يقطعها الضوء au cours d'une année خلال سنة avec la vitesse c كتساوي 3 متر باغ سكوند. إذا هي المسافة التي يقطعها الضوء خلال سنة واحدة، يعني سنة واحدة هي فين كتقطع يعني الأرض واحد دورة واحدة ولا تدور دورة واحدة حول الأرض وهذا الضوء كيمشي بواحد السرعة اللي هي سي 3.8 متر على السكوند. كنا شفناها في الجزء ديال الدورة الثانية إيديه دون لو فيد في الفراغ تلك 1 اني دو لوميير، يعني 1 A بوان L كتساوي تقريبا هذاك الرمز اللي شفتو تقريبا 9.5 في 10 أس 15 متر. إذا يعني أستمر. إذا فيما يخص رابعا صغيرة l'échelle des longueurs de l'univers، يعني سلم مسافات الكون. يعني الأرض والشمس الكواكب كلها هي كتكلم عن الكون، يعني خارج الأرض كله كون. إذا يقول لي ميكروسكوب يعني المجهر، يعني لي ميكروسكوب يعني مجموعة ديال كل مجهر كلهم
ne permettent تسمحوا لنا d'explorer لاكتشاف le cœur de la matière يعني القلب ديال المادة. بمعنى يعني القلب ديال المادة يعني اش صور توصل في المادة هو كنا شفنا في يعني هو الطاقة. Et donc de mesurer des grandeurs يعني extrêmement petits يعني وقياس واحد المقادير يعني صغيرة للغاية. Au contraire بالعكس لي تيليسكوب المناظر يعني المنظار داك اللي كيشوف كيكبر، الميكروسكوب كيشوف الحاجة الصغيرة، لي تيليسكوب كتشوف الحاجة اللي كبيرة. permettent تسمحوا لنا ديكسبلوري لاكتشاف لي بور لي زابور دو لونيفير يعني الابعاد ديال الكون. Et donc de mesurer وبالتالي قياس يعني المسافات المكابير.